إن الصدق في الدعوة إلى الله أمر جوهري وأساسي، وإخلاص النية فيها أمر بالغ الأهمية، فلعل أجرها يضيع إن كانت لغير الله ولأسباب دنيوية. دعنا نتوسع في هذا بالإجابة على السؤال التالي: لماذا الصدق مهم جدا في الدعوة؟ أولا، لأنه يعكس صدق الدين نفسه، فالداعية سفير للإسلام، فإذا كان صادقا أعطى صورة حقيقية عن الإسلام، وإذا كذب أساء إلى الدين وأفقده مصداقيته. ثانيا، لأن الدعوة ليست بيعا لمنتج، بل هداية للحق، فلا يجب التلاعب بعواطف الناس أو عقولهم، بل يجب تقديم الإسلام كما هو، نور وحق وعدل. حتى لو كانت النية حسنة، فهذه الطريقة قد تجعل الدين عند الشخص سطحيا مبنيا على العاطفة، وقد تهوي به أي فتنة ولو صغرت، لأن الأساس ضعيف وليس مبنيا على فهم عقلي. ثالثا، لأن الكذب قد يفقد البركة ويهدم الثقة، والدعوة طريقها البر، والبر يمثل الطاعة والخير، وهو اسم جامع للخير كله، فلا يصح أن تمهد الدعوة إذن بالكذب. رابعا، لأن الإيمان يبنى على القناعة لا على التضليل، فإذا دخل أحد الإسلام بناء على معلومة كاذبة ثم اكتشف الحقيقة، قد يرتد أو يشك في الدين كله. كما أن من صفات الأنبياء الصدق، فقد كان لقب النبي محمد صلى الله عليه وسلم في مكة قبل البعثة الصادق الأمين، ولعل الصدق هو ما جعل الناس يثقون برسالته. إن الدين نعمة عظيمة وفضل من الله يهدي به من يشاء ويشرف من يحمله ويدعو إليه، غير أن من الناس من يتخذ من الدين وسيلة لا غاية ويستغله من أجل الشهرة أو المال، وقد يقع في الرياء والتكبر، أو أن يتكلم في الدين بغير علم، أو يحتقر مخالفيه ويسخر منهم، غير مدرك أنه قد يكون من أول من تسعر بهم النار يوم القيامة. ظاهرة استغلال الدين. في كل عصر يظهر من يستغل الدين لمصالحه الشخصية، لا ليهدي الناس، بل ليقال عنه عالم أو داعية أو شيخ مشهور، وقد يخوض في الفتاوى دون علم، ويتحدث بما لا يفقه، ويزيد الطين بلة حين يتكبر على من دونه علما، أو يسخر من محاوره في المناظرات، فيجعل من الدعوة ساحة تصفية حسابات، لا ميدان هداية ورحمة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أول الناس يقضى يوم القيامة عليه رجل استشهد، فأتي به فعرفه نعمه فعرفها، قال: فما عملت فيها؟ قال: قاتلت فيك حتى استشهد. قال: كذبت، ولكنك قاتلت ليقال جريء، فقد قيل. ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار. ورجل تعلم العلم وعلمه وقرأ القرآن، فأتي به فعرفه نعمه فعرفها، قال: فما عملت فيها؟ قال: تعلمت العلم وعلمته، قرأت فيك القرآن. قال: كذبت، ولكنك تعلمت العلم ليقال عالم، وقرأت القرآن ليقال هو قارئ، فقد قيل. ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار. ورجل وسع الله عليه وأعطاه من أصناف المال كله، فأتي به فعرفه نعمه فعرفها، قال: فما عملت فيها؟ قال: ما تركت من سبيل تحب أن ينفق فيها إلا أنفقت فيها لك. قال: كذبت، ولكنك فعلت ليقال هو جواد، فقد قيل. ثم أمر به فسحب على وجهه ثم ألقي في النار. الرياء والعاقبة الخطيرة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر، الرياء. يقول الله يوم القيامة إذا جزى الناس بأعمالهم: اذهبوا إلى الذين كنتم تراءون في الدنيا فانظروا هل تجدون عندهم جزاء. وقال صلى الله عليه وسلم: من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله لا يتعلمه إلا ليصيب به عرضا من الدنيا، لم يجد عرف الجنة يوم القيامة، أي ريحها. رواه أبو داود.
هذا تحذير لأولئك الذين يتخذون العلم الشرعي طريقا للمكانة والظهور، وليس إخلاصا لله تعالى. من يتكلم في الله بغير علم. الكلام في الدين بغير علم لعله جريمة من أعظم الجرائم، وهو محرم بنص القرآن، فذلك قد لا يضل شخصا فقط، بل يضل جماعات، ويشوه معالم الدين. ومن الكذب في الدين التحريف، الادعاء، المبالغة في الترهيب أو الترغيب. قال الله تعالى في سورة الأعراف الآية 33: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن، والإثم والبغي بغير الحق، وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا، وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. التكبر والسخرية في الحوار. لهو من المستحب أن يعرف الداعية قدر نفسه، ويحترم من يخالفه، ويخاطب الناس على قدر عقولهم. أما من يسخر من غيره ويهين من هو أقل علما منه، فلعله بعيد عن أخلاق الأنبياء. وقد قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم. سورة الحجرات الآية 11. وقال سبحانه في سورة الإسراء الآية 37: ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. الموقف الواجب. الإخلاص، أي أن يكون طلب العلم وتعليمه لله وحده. الصدق في الدعوة إلى الله سبحانه. التواضع، فالعالم الحقيقي لا يتكبر، بل يتواضع لله ولعباده. واتقوا قوله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. رواه مسلم. التحقق قبل النقل، فالمسلم مطالب شرعا بالتبين، وعدم بث ونشر كل ما بلغه حتى يتأكد من صحته. قال الله سبحانه: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. سورة الحجرات الآية 6. وقال سبحانه: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. سورة الإسراء الآية 36. أخيرا، التربية لا التهجم، فالحوار وسيلة للبناء لا للهدم. وختاما، الصدق في الدعوة ليس فقط حسن في الخلق، بل هو شرط لنجاحها، وأمانة شرعية، ووسيلة لحفظ الدين من التحريف والهوى. والكذب قد يعيدنا فقط إلى نقطة الصفر. والدين أمانة، والعلم مسؤولية، ومن جعله سلعة أو سلما للشهرة فلعله ظلم نفسه، ولعله يظلم به الناس. وإننا لنذكر أنفسنا وغيرنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم: من تعلم العلم ليباهي به العلماء، أو يماري به السفهاء، أو يصرف به وجوه الناس إليه، أدخله الله جهنم. رواه أبو هريرة. المحدث الألباني. المصدر صحيح الجامع. فلنتق الله، ولنجعل العلم وسيلة لعبادته لا لعبادة الذات، ولنكن مخلصين في القول والعمل، عسى أن نكون ممن يحبهم الله ويستخدمهم لهداية خلقه. هذا والله أعلى وأعلم. ولكم في عهد الصادقين بإذن الله مثلا حسنا. للمزيد اشترك في القناة وشارك الفيديو لتعم الفائدة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.